السلام عليكم خوت الخواتات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانين؟ كلشي لاباس عليكم؟ كنتمنى كلكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم نهار جديد، فيديو جديد. نبداو بالصلاة على نبينا، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. ياك هانين ناشطين؟ اليوم ان شاء الله غادا ندير الحوت في الطاجين ان شاء الله، وقلت علاش ما نشاركوش معاكم، ونبداو على بركة الله المقادير وكل شيء وداك الشيء. المهم هنا عندنا الحوت، هذا عندنا الطون شو، وهنا عندنا مطيشه. المهم حيدت ليها الجلفه ديالها، بغيتو نتوما تخليوها خليوها، انا المهم حيدت ليها الجلفه ديالها وخليتها بالزريعه. اللي المهم اللي بغى يحيد الزريعه، انا المهم بغيت نخلي الزريعه. وهنا عندنا الفلفله الحمراء والخضراء. المهم اللي عندكم الخضراء ديروا، الحمراء ديروا، بحال بحال. هنا عندنا خيزو مقطعه طرافي صغار بزاف، هانتوما رقيق، المهم ما سلقتوش. هنا عندنا حتى بطاطا درتها رقيقه بزاف، حتى هي ما سلقتهاش. وهنا الشرموله درت فيها الملحة، درت فيها الكركم او الخرقوم بلدي، درت فيها سكينجبير، تحميره او بابريكا، درت البزار، درت سكينجبير، المهم قلتو، درت شوية الكمون، ودرت شوية القزبر، ودرت شي وليعه الربيع وقزبر بعدنوس والثومه. المهم ما درتش الزيت، الزيت غنخليه حتى الاخر. المهم هادشي اللي كاين. ودرت واحد الكاس ديال الماء باش غنرقد فيه الحوت. وحكا ونسيت درت شوية الحامض، حيت انا فايت غسلت الحوت بالحامض، ودرت هنا شوية، ما بغيتش نكثر بزاف. ونبداو على بركة الله. وغادا نحط الحوت هنا، نخليه واحد شوية، المهم يشد واحد شوية، واحد 5 دقائق ولا كاع 10 دقائق ولا نص ساعة. المهم تخليه يدير فيه شوية يدير، ونرجعوا. هانتوما معايا، اي حاجة درتها نتوما معايا. هانتوما البنات صافي، راه غادا نخلطها مزيان صافي، وغادا نحط الحوت. يا بسم الله. المهم راه شاده التليفون بيد وكنصايب بيد. اللي ما عندوش الوقت صافي كدير لي بحال هكايا صافي، وديرو صافي وطيبو. نسمحوا لي حيت شاده بيد صافي، وندير هادي. خاصني صافي البنات، غادا نخليه، غادا نغطيه ونخليه، وهانتوما معايا. هانتوما البنات غادا ندير هنا دابا، خليت الحوت يدير شوية، غادا ندير خيزو. المهم درتها شوية، انا ما كنبغيش خيزو، واللي بغا بزاف يكثر. ندير بطاطا، بغيتو تسلقوها سلقوها، بغيتو تخليوها خليوها، اللي بغا يدير البصله يديرها، كل واحد والطريقة ديالو. صافي دابا غادي نحط الحوت. يا بسم الله، يا بسم الله. غندير هادي هنا تحت، ندير هادي هنا في الجنب صافي. وغادي ندير مطيشه، بغيتي تكثري مطيشه كثري، المهم بغيت شوية. مطيشه كتطلق الماء. غنديروا الفلفله بحال هكا. تحية لامي العزيزة، الله يخليها ليا يا ربي، امين. الله يحفظك. الله يعطيك العافية. امين. الله يكمل لك. امين يا ربي. انا مال الفلفله كنديرها صغيرة رقيقه بزاف، حيت دابا انا ما سالقاش بطاطا وخيزو، درتها شوية بحال هكا باش طيب مع بطاطا وخيزو نيت. وغادا ندير الزيتون وندير ديك سميتها هذيك الحراقه الحارة الفلفله، وهانتوما معايا. هانتوما البنات غندير الزويتينات، الزيتون البلدي. وهنا عندنا فليفله عندي كبيرة، وغندير الحامض. ولا الزيتون ديال الدار. عفوا. صافي. ودابا غادا البنات نجيب معلقه. صافي. وغندير هاد لاصوص هذه اللي شاطت ليا من ديال الحوت، كتكبها بحال هكا. وعاد غندير واحد الزويته بلديه. بغيتو ديروا بلدي ديروا، ولا بغيتو تخلطوا اللي بغيتو. بغيتي ديري زيت العادي ديري زيت العادي، ما كاينش مشكل. صافي. وغادي نديرو يطيب، وغادي نقص عليه البوطه. هو الطاجين كتبغي تنقصي عليه البوطه، ما بغيتش تزيدي فيه البوطه بزاف. صافي. ما غندير لا ما لا والو، حيت انا درت الماء مع الشرموله، درت واحد نص كاس وصافي البنات. هادشي اللي كاين، وغادي نديرو يطيب وهانتوما معايا. هانتوما البنات صافي ها هو طاب، شفتوا. صافي غادي نطفي عليه. الخبز حتى هو كيسخن، وانتم معايا. انتم البنات انا شفتو هنا في الطابله. صافي هو طاب، طفيت عليه وجاني مزيانات وما شهيتكم فيه. ايوا البنات ما تنساوش ديروا partage، j'aime، وتنساوش تفرجوا في الفيديو حتى الاخر. وكنشكر الناس القدام والجداد، والله يرحم لكم الوالدين. والسلام عليكم حتى الفيديو الجديد ان شاء الله باذن الله.